السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا الدروس ديال اولى باك لو بروسوس مادة اللغة الفرنسية دونك بروغرام اي لوسون بروميير اني باك بور لا لونغ فرونسيز. علاش خاصني نعرف الدروس اللي عندي في الاولى باك خصوصا في الموحد الجهوي؟ لان الا عرفت المواد اللي عندي والدروس اللي عندي فغادي يكون سهل انني نوجه المجهود ديالي في هاد الدروس هادو بلا ما غنضيع الوقت في دروس اخرى اللي ممكن نديرهم في المراقبه المستمره ونضيع فيهم الوقت وما يكونوش عندي في الموحد. يعني خاصني نعرف الدروس والطريقه اللي كيفاش غادي نراجع بها الدروس وكيفاش نقرا بها الدروس هادو. يعني غادي نعطيكم واحد النصائح اللي غيسهلوا عليكم العمليه ديال المراجعه ديال الحفظ وديال الفهم. هلا كما كتعرفوا في البروميير اني باك في الموحد ديال سيزيام ولا في البروغرام ديال سيزيام اني عندنا 3 زوفر ليتيرير، كاينين 3 ديال المؤلفات اللي هما لا بواط ا ميرفي، أنتيغون اي لي ديرنيي جور دان كونداني. كنبداو بهم بهذا الترتيب، غتقراو في الاول لا بواط ا ميرفي، من بعد منها أنتيغون اي على فان لو ديرنيي جور دان كونداني. دونك اون بلوس ديال لي زوفر ليتيرير عندي دونك هاد لي زوفر ليتيرير، هاد المؤلفات، هاد 3 ديال المؤلفات. عندنا 3 ديال لي زوفر ليتيرير، 3 ديال المؤلفات الادبيه. وعندنا لي فيغور دو ستيل، لا لونغ اي لا برودكسيون ايكريت. غنشوفوا في هاد لا فيديو كيفاش غادي نقرا هاد لي زوفر ليتيرير، كيفاش خاصني نقرا لي فيغور دو ستيل وشكون هما لي فيغور دو ستيل اللي عندنا في السيزيام اني، شكون هما لي لوسون دو لونغ، وكيفاش غادي نكتب لا برودكسيون écrite وشنو كيتطلب منا في لا برودكسيون écrite. alors بالنسبه لي 3 œuvres littéraires دونك عندنا لا بواط ا ميرفي، دونك هو لا بروميير œuvre دونك لا بواط ا ميرفي، أنتيغون et le dernier jour d'un condamné. بالنسبه لهاد لي زوفر ليتيرير كيفاش غادي نفهمو كيفاش غندير لا بواط ا ميرفي، أنتيغون et le dernier jour d'un condamné. دونك بالنسبه لكل اوفر خاصني نعرف دي انفورماسيون جينيرال، يعني معلومات عامه. شنو هما هاد المعلومات العامه؟ لوتور الكاتب، لو سيكل القرن، لا دات ديكريتور يعني تاريخ الكتابه، اي دو بوبليكاسيون تاريخ النشر، اي لو جونر. صايي دونك هاد لي 3 اوفر ليتيرير خاصنا نعرفو لوتور الكاتب ديال كل اوفر، لو سيكل القرن فين عاش كل كاتب، لا دات ديكريتور يعني كل مؤلف هنايا عنده واحد لا دات ديكريتور تاريخ ديال الكتابه، اي دو بوبليكاسيون تاريخ ديال النشر. الا خدينا باغ اكزومبل لا بواط ا ميرفي، لا دات ديكريتور ديالها هي 1952 1952 اي لا دات دو بوبليكاسيون 1954. لو جونر ديال لا بواط ا ميرفي رومان اوتوبيوغرافيك. هادو هما المعلومات اللي خاصني نعرف على هاد لي زوفر بلا ما ننسى عاوتاني لي زانفورماسيون سور لوتور، معلومات على الكاتب، امتى تولد، امتى توفى، الكتب الاخرى اللي مشهور بها. يعني ابار لا بواط ا ميرفي باغ اكزومبل احمد الصفراوي اشنو كتب، خاصك تكون عارف جوج ديال المؤلفات اخرى اللي كتبها احمد الصفراوي، وهذا الشيء خاصو يدار بالنسبه لي زوتر زوفر ليتيرير. دونك من بعد ما كان خاصني نعرف لي زانفورماسيون جينيرال سور لوفر، هاد المعلومات العامه على هاد الروايات ولا هاد المسرحيه اللي هي أنتيغون. من بعد خاصني نعرف تو لي بيرسوناج، جميع الشخصيات، لي بيرسوناج دو لوفر اي لا ريلاسيون اونتر. خاصني نعرف لي بيرسوناج الشخصيات اي لا ريلاسيون اونتر العلاقه اللي بيناتهم. الا فهمت لي بيرسوناج ديال كل قصه فغادي يسهل عليا نفهم هاد القصه مزيان. وإلا كانوا لي بيرسوناج ما عرفهمش، ما عقلش عليهم، ما عرفش العلاقه بيناتهم، فغادي يكون صعيب بزاف انني نفهم القصه، ويجي صعيب انني نجاوب على لي كيسيون اللي كيتعطاو حول هاد لي زوف. من بعد دونك لي زانفورماسيون جينيرال ومن بعد لي بيرسوناج كيبقى لي حاجه اخيره في هاد لي زوف، هو خاصني نعرف لي زيفينمون دو شاك histoire. خاصني نعرف الاحداث، لي زيفينمون اي سورتو لي زيفينمون برينسيبو، الأحداث الرئيسية، et les lieux والأماكن و les événements se déroulent والأماكن اللي كتجرى فيها هاد الأحداث. هادشي اللي خاصني نعرف على هاد لي 3 œuvres littéraires. دونك هنايا عارفة شنو خاصني ندير، يعني كنسيبلي
المجهود ديالي، نعرف هاد المعلومات، من بعد نعرف لي بيرسوناج مزيان، لي زانفورماسيون على هاد لي بيرسوناج، لا ريلاسيون اونتر او، من بعد كيخصني نعرف الاحداث الرئيسيه. باش كنتقن هاد الشيء كيخصني نخدم بزاف ديال لي زيكزامان، بزاف ديال لي زيفالياسيون، وكنخدم سورتو دي كيسيون ريبونس، كنحاول نخدم دي تيست اي دي كيسيون على كل شابيتر من هاد لي زوفر ليتيرير. من بعد ندوزو دابا لا لونغ، نشوفو لي لوسون دو لونغ اللي عندنا في 6e اني باك واللي كيكونوا في الموحد. دونك لا بروميير لوسون هو لينونسياسيون. في لينونسياسيون خاصنا نعرف لي مارك دو لينونسياسيون، نعرف شكون هو لينونسي كوبي اي لينونسي اونكري. دونك نعرف لينونسياسيون شنو هو المعنى ديالو، الشرح ديالو، شكون هما لي مارك دو لينونسياسيون، الفرق ما بين لينونسي كوبي et l'énoncé ancré. Deuxième leçon de langue, عندنا rapporter un discours اللي هو le discours direct, indirect et discours indirect libre. Déjà كتعرفوا le discours direct et le discours indirect. هاد العام غادي يتزاد واحد نوع اخر اللي هو le discours indirect libre. وخاصنا نعرفوا كيفاش ندوز من discours direct وتحول لا phrase لديسكور indirect. Troisième leçon de langue, les هما les registres littéraires. هاد les registres littéraires كاين فيهم بزاف، par exemple pathétique, ironique, tragique et comique, etc. donc في كل بالنسبة لكل درس غنديرو فيديو كيشرح كل درس على حدة. ensuite كاينة la phrase complexe. فهاد la phrase complexe كيخصنا نعرف les subordonnées de temps, de cause, de but, de conséquences, de conditions, ou la subordonnée relative. Cinquième leçon, les valeurs des temps. Les valeurs des temps surtout l'imparfait, passé simple et le conditionnel. Le conditionnel fait le conditionnel présent et le conditionnel passé. La dernière leçon de langue, leçon la langue la focalisation. Et la focalisation est كيفاش لو ناراتور كيحكي لنا كل قصه. كاينه فوكاليزاسيون اكسترن، فوكاليزاسيون انترن اي فوكاليزاسيون زيرو. خاصنا نعرف كل وحده شكون هي فوكاليزاسيون اكسترن، شكون هي فوكاليزاسيون انترن، شكون هو الفوكاليزاسيون زيرو، نعرف الفرق بيناتهم. هادشي خاصو يتخدم عن طريق التمارين. يعني هاد لي لوسون دو لونغ كنفهم الدرس، كنقرا التعاريف، وسورتو خاصني نخدم بزاف ديال لي زيكزارسيس. الا ما خدمتش لي زيكزارسيس غيكون الفهم ديالي ناقص. ensuite نمشيو لي فيغور دو ستيل. بالنسبه لي فيغور دو ستيل دونك خاصكم تعرفوا 16 الفيغور دو ستيل. يعني ما غتعطاوش كاملين، غتعطاو اون فيغور بيان دو فيغور في الموحد، ولكن ضروري خاصكم تكونوا عارفين هاد 16 الفيغور دو ستيل. غنعطيكم دابا لي فيغور دو ستيل بالترتيب حسب الاهميه، يعني لي فيغور اللي خاصكم تعرفوهم بالترتيب حسب الاهميه. دونك عندنا لا كومباريزون المقارنه، وعندنا لا ميتافور. دونك لا كومباريزون لا ميتافور خاصنا نعرف الفرق بيناتهم كيتشابهوا. ensuite عندنا لا بيرسونيفيكاسيون اي ليبربول. ليبربول اللي هي المبالغه. دونك راه في القناه كاين دي فيديو، 3 ديال الفيديو كيشرحوا هاد لي فيغور دو ستيل مع دي زيكزامبل، و بارفوا في دي فيديو كاينين دي زيكزارسيس في الاخر. لينوميراسيون اي لا غراداسيون. دونك انا جمعت لي فيغور دو ستيل اللي كيتشابهوا، يعني لينوميراسيون كتشبه لا غراداسيون، وخاصكم تعرفوا الفرق بيناتهم. ensuite كاين لوكسيمور، لونتيتيز اي لونتيفراز، l'anaphore et la répétition, la métonymie, la synecdoque, et à la fin, on a la litote, l'euphémisme et le chiasme. Donc on a 16 figures de style, les خاصني نعرفهم. كيما قلنا هاد لي فيغور دو ستيل بحالهم بحال لي لوسون دو لونغ، خاصني نخدم بزاف ديال التمارين، نعرف التعريف ديال كل فيغور دو ستيل، ونخدم بزاف ديال التمارين، ونعرف نخرج لي فيغور دو ستيل اللي كاينه في لا بواط ا ميرفي، في أنتيغون وفي لو ديرنيي جور دان كونداني. قالنا حاجه اخرى اللي هي لا برودكسيون
écrite في الموحد لا برودكسيون écrite مهمة لأن عليها 10 ديال النقاط. دونك في لا برودكسيون écrite غنطلب منكم تكتبوا تكست argumentatif نص حجاجي. دونك لو تكست argumentatif شنو كندير فيه؟ exprimer son point de vue، كنعبروا فيه على point de vue ديالنا على وجهة النظر sur un thème en utilisant، كنعبروا على point de vue ديالنا وجهة النظر ديالنا sur un thème على واحد الموضوع en utilisant باستعمال شنو كنستعملوا؟ des arguments clairs، حجج واضحة. دونك فاش غتكتب نص حجاجي وغتدافع على الرأي ديالك الموقف ديالك شنو خاصنا نستعملو؟ évidemment des arguments. هادشي علاش التكست argumentatif تسمى بهذا الاسم، لأن الكلمة argumentatif جاية من argument. ensuite من بعد ما نستعمل les arguments خاصني نعطي des exemples، نعطي أمثلة pour expliquer ces arguments باش كنشرح هاد الحجج اللي عطيتها. عاد في الاخر اخر حاجه خاصني نستعمل لي كونيكتور لوجيك، لي كونيكتور لوجيك pour organiser le texte باش ننظم لو تكست. شنو هما هاد لي كونيكتور لوجيك؟ كاين بزاف منهم، كاين المئات اللي معروفين. باغ اكزومبل d'abord، ensuite، enfin، de plus، mais، parce que، car، etc. هاد لي مويان هادو كيعاونوني على لورغانيزاسيون دو تكست، على التنظيم ديال التكست ديالي. دونك هذا هو تكست argumentatif. دونك تكست كنعبر فيه على لو بوين دو فيو ديالي، على وجهة النظر ديالي سور ان تيم، على واحد الموضوع. كنعطي دي زارغومون كلير، حجج واضحة، كنعطي دي زيكزامبل امثلة، وكنستعمل لي كونيكتور لوجيك باش كيكون التكست ديالي منظم. نشوفو دابا هاد التكست argumentatif كيفاش خاصو يتكتب. alors le texte argumentatif se compose de 3 parties، كيتكون من 3 ديال الاجزاء. دونك texte argumentatif فاش غنجي نكتب texte argumentatif خاصني نكتب واحد 3 ديال لي بارتي، 3 الاجزاء. شكون هما؟ اولا الانترودكسيون، المقدمه اللي كنقدم فيها السوجي الموضوع بصفه عامه وكنطرح السؤال. ensuite كيجي لو ديفلوبمون، العرض اللي هو la partie la plus importante في le texte argumentatif، يعني هذا هو الجزء المهم في التكست argumentatif، يعني اللي هو العرض. يعني العرض كيكون اكبر جزء في هذا لو تكست argumentatif. تما كنعرض لي زارغومون، الحجج ديالي ولي زيكسبليكاسيون، الشرح ولي زيكزامبل. et à la fin دونك ملي كاينه لانترودكسيون ديفلوبمون خاص يكون عندنا لا كونكلوزيون اللي هي خاتمه. يعني الا كانت عندي لانترودكسيون غادي ندير فيها باراغراف، يعني في الديفلوبمون خاص يكون عندي 3 باراغراف، ولا كونكلوزيون كتكون بحال لانترودكسيون ان سول باراغراف. هادو هما لي لوسون اللي عندنا في 6ème اني في الموحد. دونك نتوما عرفتوا الدروس، كيبقى دابا حاجه وحده هي انكم كيفاش تستعد لهاد الدروس، كيفاش تراجعهم، كيفاش تفهمهم، كيفاش تحفظ. عطيتكم نصائح، يعني الأغلبية هو خاصكم تخدموا دي زيكزارسيس، خاصكم تخدموا نماذج ديال المحادثات ديال التمارين، وتخدموا بزاف ديال لي برودكسيون إكريت. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.